يا الله، السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير حبايب قلبي. مشتاق لكم حبايبي. رجعنا وياكم. طبعا اسفين على الانقطاع، بس هي آه، الفيديو ما جاي يصعد، ويعني نشوف مشاهدات ولايكات قليلة. ما اعرف ليش جاي، يعني مشاهدة اكو بس لايك ما يحطون. و... وهذا يعني ما يخليني استمر والله العظيم. ليش؟ لانه ما اشوف تفاعل. يا شباب، آه، يعني الف مرة طبعا نقول، يعني فضلا وليس امرا، يعني طلب من عندكم بان تصعدون الفيديو. زين شباب، انت اللي تشاهد يا روحي، يا اخي حطوا لايك، فدوا روح لكم. والله العظيم، والله ما راح تخسر شي ابد يا اخي، ما تخسر اي شي. انت مجرد بس تشاهد، حط لايك. ماشي شباب، حتى نقدر نستمر. يعني انا جاي اشوف الفيديو ما بيه تفاعل، مشاهدات بيه ولايكات ماكو، لايكات قليلة. على العموم نطلب من عندكم تشاهدون الفيديو وتدوسون لايك، واذا ما مشتركين اشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس حتى يوصل لك كل شي جديد حبايب قلبي. بالبداية طبعا عندنا طيور بيضت، و وعندنا هم. قلت لكم انا راح اجيب المخاليف الافراخ، التور اي التور، ذبهن. قلت لكم بالبرج لانه فلشنا. شوف تفليش عندنا، فلشنا الغرفة، الابراج فلشتها. ماشي ان شاء الله هنا اذا اراد الله من نكمل هاي راح ابني فوقاها هنا غرفة، وبصفها غرفة، غرفتين، واحتمال هاي الابراج، البرج هذا يصعد فوق، تبقى الخانات جوا ان شاء الله. طبعا السطح مزعبل وهوسة على العموم بعد عندنا بناء وعمل. البداية نراويكم. عندنا ذني بيضا، وحدة كسرنها والله. ماشي، وحدة كسرنها وبقت وحدة. زين شباب، طبعا هاي النفية الستلايت عزلتها، يعني ماكو شو لحد الآن ماكو. على العموم انا جبت لي زوج والله، واحد مخلف ونفيه. هاي فردتها هسه، تقريبا صار لي 3 ايام. اي 3 ايام على ما نشوف لها فحل والله. بركة الله، نصبر عليها شوية. حتى كذا هذا جبت له هاي الارفلية قجمة بس واردة، بركة الله بيضا. هاي عندك ذني صلاة على محمد هم بيضا، جواهم بيضتين. هاي الطيرة شباب، هاي على اليسرى جبتها 5 تلايت بس، يعني ما مفولة. على العموم احنا بس نريد نشوف والله، شوفها تبزر لا، والفحل هم ما مفول. هذني هذني تور جواهن بياض. طبعا اعذروني يعني شوية
انفلونزا وصوتي رايح. هاي شباب الجو كل ساعة إلى شكل نوب باردة ونوب حارة ما ينعرف. هاي شباب هذا التار من ذني تو صورتهن ماشي. هذا طبعا هذا رمل ذاب لهن رمل انا. هذني بيضا. هذا الفحل الخنبي بيضا بالقاع. هاي حلال خير من الله بيضا بالقاع. هاي نثيته. هاي الربشة. عندي الفحل الماشي شباب اللي مصور لكم عليه قلت لكم ذيل 14 ريشة. آسف شباب طبعا صحوا علي ما قدرت أكمل. على العموم قلت لكم هذا ذنيش الفراخ شباب. ذنيش ذني زين. وهذا اللي قلت لكم عليه الماشي ال 14 ريشة راح والله راح. ايش عندنا هسه؟ قلت لكم عندنا ذني بيضا. هذا الخنبي وهاي الربشة. هاي وعندنا هاي قاعدة على البياض ماشي. هاي الماشية. هاي شباب هاي الماشية بيضت فحلها الأربش. هذا فحلها. هذا فحلها الأربش. تقريبا صار لي 4 أيام ما مطلع الطيور. ما نطلعهم من البرج. يلا تعالوا. هذاك طير شباب شوفوا حاطه هناك. الكت الله ينزل هو جوعان. هذا خندب لاكل ونشوفه. يلا تعالوا اذا ينزل اصور لكم اياه. ذني زاوجا شباب. ذنيج طيور زاوجت. ذني بعدهن ما طلعت فراخ. ما ادري شو طولن ما ادري شنو السبب. تعال طبعا بي نزله. هذا بي نزله مقلم هو. انا طلعت الطيور السطح. الطير جوعان هنشوفه راح ينزل. عشان يباوع. يلا نزيد. هاي من دون سدت علي طبعا شباب. جماعة بنوا. نزل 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 نزل. حلو حلو. هذا هو شباب. يلا خلينا نشوف نبرجه. يلا. هذا الشباب هذا صيد اونلاين. حبايب قلبي هاي لعيونكم. ذبيناه هنا شباب.
ذنيش طبعا يرضني بيضا. ذني قلت لكم بعد هن فراخ. زين يلا تعالوا شباب، ذني صلوات بيضا. اول صار لها شقد ثاني هاي بيضتها بيضا. ذني ذبنا امس اول بيضة. وهاي هم امس ذبت اول بيضة. هاي الشمعية وهذا القندي. ذني عدك تكون ذني شباب بيضا التور. بيضا زين. ذني الحمر جوان بياض. هذا بيضا، هاي السودا وهذا الماشي. ذن الزواج الشباب. ذني جاي يفتح لي الباب، انا جاي اخليني طلعا. عندك ذني هذا الفريخ منهن. ولك دو اخران، خلينا نشوف اخران. ما يقبلني واخران. اشعل هذا. ذن الشباب الزينة. هذا الأحمر ابن ذني، قلت لكم الحمر الجواهن بياض، بس ما شاء الله خلقه حلوة والله، ينزوعه وحافي. هاي الطائرة صلاة على محمد زينة، طقتها تنفسية، اشتغلتها كبسول بشري مال التهابات. ضليت ابلعها زين. هسه الحمد لله والشكر طابت مطاريد. هذا فحلها، هذني مطاريد، هذيك نثية زين. هذا بعده ما اعرف لان ذيك شفتها زوف طيرة. هذا الستلايت، هذا المخلف. هذا شباب ارجع واعيد كلامي فدوى اروح لكم. اهم شي اللايك، تردونا نستمر اضغط لايك. يعني هسه المشاهدة خلينا نقول 1000 لايكاتها 150 200. يعني هاي ال1000 لو كلهم اللي يشاهدون كلهم يدوسون لايك، ال1000 لايك يصعد الفيديو تصعد القناة. يعني والله ما تخسر شي الا تشاهد حبيبي. اذا يعجبك المحتوى مالتي وانا جاي اونسك، اذا انا جاي اونسك وانت تشوف يعني فد شي حلو، دوس اللايك بطريقك. يعني انت ما تخسر شي. ماشي حبايبي. طبعا لهنا وننهي الفيديو، واتمنى اللي ما مشترك يشترك بالقناة ويفعل الجرس حتى يوصل لك اي شي جديد. والتسهيل من الله ان شاء الله. الفيديو الجاي اذا صعدت الفيديو، اذا صعد هم ننزل لكم شوف شنو نجيب طيور، احتمال نشوف شنو اللي الشغلة الحلوة نسويها ان شاء الله. لا تنسونا شباب باللايك والتعليق. في امان الله وحفظه.